السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد لابليكاسيون هادي، وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد ليكزيرسيس هذا. شنو كاين في هاد ليكزيرسيس؟ كاين واحد لوبيراسيون هنايا سميتها لا ديفيرونس سيميتريك، وفي لا فيديو اللي تابعو ان شاء الله غنحاول نبدا معكم في البرودوي كارتيزيان. نرجعو دابا لابليكاسيون تاعي. وفي لا فيديو اللي فات راه خدمت معكم لوبيراسيون اللي هي لا ديفيرونس دو دو زونسومبل. دونك هذا ابليكاسيون تقريبا تاع لا ديفيرونس. دونك نمشي معكم لا كيسيون الاولانيه. في لا كيسيون الاولانيه قالوا لنا ديتيرميني لي زونسومبل اي بي ساشون كو عطاونا لينيون، عطاونا لانترسيكسيون، وعطاونا لا ديفيرونس ا موان بي. مزيان، نبداو ب الديتيرميناسيون تاع لونسومبل ا. واخا اول حاجه نكتب بعدا لي دوني اون شنو هي ا ولا شنو هي ا يونيون بي. شنو فيها؟ فيها ليمون 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 حتى ل 11. مزيان. ا انتر بي فيها من 4 5 6 11. هذا هو الانترسيكسيون. وعندنا ا موان بي شنو فيها؟ فيها 7 8 9 و 10. مزيان، بغينا نحددو ا. déterminons l'ensemble A. On a A est égal. لاحظوا معايا غنرجع لهاد لا بروبوزيسيون هادي وغنستعمل هادشي اللي عندي هنايا. غنستعمل هاد ليغاليتي. شنو هي A est égal شنو؟ A moins B union A inter B. شنو هو A union B؟ هي هاد لونسومبل هادي فيها 4 éléments 7 8 9 و 10. إونيون حيت هنا كاينة إونيون. لانترسيكسيون شنو هو الانترسيكسيون؟ هو 4 5 6 11. مزيان، يتيكال شنو؟ دونك شنو هو هاد لينيون هذا؟ نحاول نرتب هاد لي زيليمون من الصغير للكبير غير باش يوضح هادشي وصافي. دونك كاينة 4 5 6 7 هي 8 9 10 وهنا كاينة 11. دونك هذه هي لونسومبل ا. حتى لهنا هادشي مزيان. بالنسبة إلا بغينا نحددو لونسومبل بي نقدر نفكر راني نستعمل هادي، ولكن باش نستعمل هادي شنو خصني هنايا؟ غادي يخصني هنايا بي موان ا. غادي تخصني لونسومبل بي موان ا، ولكن هنا بي موان ا ما عنديش فيه دوني. مزيان، هنا غادي تخدموا عقلكم شي شويه. نحاول غير بار ديفينيسيون تاع هاد لي زونسومبل نحاول نلقى لونسومبل بي. تبعوا معايا، لاحظوا معايا الانترسيكسيون. هاد لي زيليمون هاد لي زيليمون كاينين في الانترسيكسيون. مزيان، هاد لي زيليمون كاينين في الانترسيكسيون. دونك هاد لي زيليمون راه كاينين في لونسومبل ا وكاينين في لونسومبل بي. دونك راه كاينين حتى في لونسومبل بي. ها هي 4 5 6 حتى ل 11. هاد لي زيليمون كي ابارتيان ل A اي ابارتيان ل بي، دونك غيكونوا حتى في بي. مزيان، اشنو كتعني هادي؟ هاد لي زيليمون هاد لي زيليمون هما اللي كاينين في A إي نابارتيان با ل بي. دونك اش كيعني هادشي؟
كيعني بان هاد لي زيليمون هادو راه ما كاينينش في بي، ما كاينينش في بي. مزيان، انا غنكتبهم واخا. هاد لي زيليمون هادو من 7 8 9 10 هادو راه كاينين في ا موان بي. دونك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان هاد لي زيليمون راه ما كاينينش في بي. دونك من اشنو اللي مولي تابع واخا بلا ما نرتبهم. دونك هنا راه خاوي. مزيان، ولكن ردوا معايا البال واحد الحاجه. هاد لي زيليمون هادو قلنا من 4 حتى ل 10 من 4. علاش غنمشي هنا لينيون؟ لان لينيون كنجمعوا فيه كلشي، كنجمعوا فيه لي زيليمون كي ابارتيال لبي وحتى لي ابارتيال لا. دونك من هاد لي زيليمون هادو من 4 حتى ل 11 هاد 7 و 8 و 9 و 10 هادو بويسكو كاينين في ا موان بي. دونك اش كيعني؟ كيعني بان هاد لي زيليمون هادو راه نابارتيان با لبي. هذاك الشيء علاش ما درتهمش. ولكن لاحظوا معايا هاد لي زيليمون هادو. دونك هاد لي زيليمون هادو بويسكو كاينين في لينيون، دونك يقدر يكونوا غير في ا ويقدروا يكونوا في بي ويقدروا يكون شويه في ا وشويه في بي. مزيان، ولكن لاحظوا معايا هنايا هاد ا واش فيها 1 2 3؟ ما كاينينش في ا. 1 و 2 و 3 1 و 2 و 3 ما كاينينش في ا، ولكن كاينين في لينيون. دونك اش يعني هادشي؟ كيعني بانه راه كاينين في بي. دونك اشنا هي لونسومبل بي؟ سمحوا لي لا ندير هنا 6 تبعها 11. دونك هادو هما لي زيليمون. هادي هي لونسومبل بي. نتمنى راه كاين شي حوايج ما فهمتهمش قلتهم غير شفويا. مزيان، نمشي معكم دابا لا كيسيون الثانيه. في لا كيسيون الثانيه عطاونا 3 بارتي دان اونسومبل او. نمشيو لا كيسيون ا. مونطرونكو نحاولو نمونطريو بان ا موان بي انتر سي راه ايتيكال اشنو؟ ا موان بي انيون ا موان سي. شنو غندير هنايا؟ نبدا من هادي ونحاول نوصل لهادي. مزيان، قلنا هنايا نقدر نمشي بليغاليتي. دونك غنبدا من هادي ونبقاو غادي حتى نوصل لهادي. قلنا ا موان بي انتر سي. لاحظوا معايا هادي اكس موان ايكغيك شنو كتساوي؟ اكس موان ايكغيك. غنطبق هادي هي شنو؟ هي اكس انتر الكومبليمونتير دو ايكغيك. دابا اكس عندي هي ا وعندي ايكغيك هي بي انتر سي. دونك اش غتعطيني؟ دابري غنطبق هادي منين جبتها راه كاينه في لا بروبوزيسيون. دونك غتعطينا هي ا انتر. اشنو غندير لهادي دابا؟ شنو هي عندي ايكغيك هي بي انتر سي. هاد بي انتر سي غندير ليها كومبليمونتير. مزيان، ا انتر وهنايا غنطبق لوا د مورغان. واعر الكومبليمونتير تاع الانترسيكسيون هو لينيون تاع لي كومبليمونتير. شنو غندير هنايا؟ غنحاول نديستريبي هاد الانترسيكسيون على لينيون. دونك عطاتينا هي ا انتر بي بار انيون ا انتر سي بار. مزيان، غنمشي نرجع عاوتاني نطبق هاد عندنا ا انتر بي بار ما هي الا ا موان بي. دونك هادي غتعطينا هي ا موان بي انيون، وهادي راه هي غنطبق عليها نفس القاعده اللي طبقت من هنا لهنا هي ا موان سي. دونك انا انطلقت من هادي وصلت لهادي. دونك انا مونطريت ليغاليتي.
مزيان. دابا غنحاولو نمونطريو بان مونطرونكو بان ا موان بي انيون سي راه يتيكال ا موان بي انتر ا موان سي. هنايا نقدر ننطلق من هادي ونوصل لهادي، ولا ننطلق من هادي ونوصل لهادي. باش تنطلق من هادي وتوصل لهادي واحد الوقيته خصك تزيد واحد انتر ا وغادي تبقى صحيحه. شنو غندير هنايا باش ما ندخلش معكم داكشي؟ غادي ندير هاد ننطلق من هادي ونحاول نوصل لهادي. اون ا موان بي انتر ا موان سي. دونك هادي غادي نابليكي هادي ا موان بي راه هي ا انتر بي بار انتر اشنو ا انتر سي بار. ردوا معايا البال هنايا، عندي هنايا كلشي في هاد لي زوبيراسيون عندي غير لانترسيكسيون. دونك هاد لي بارونتيز دابا ما عندهمش معنى، نقدر نحيدو. دوكا تعطينا هي ا انتر بي بار انتر ا انتر. معنى اخر ملي كنقول لك ما عندهمش معنى، معنى اخر حطهم فين ما عجبك، حيت عندي ميم اوبيراسيون. دابا هاد لوبيراسيون هادي هنا، هادي اوبيراسيون كوميتيف. دوك عندي الحق نقلب بها. دوك عطاتنا هي ا انتر ا انتر بي بار انتر سي. مزيان مزيان. لاحظ معايا واحد الحاجه، دابا ا انتر ا، لاحظ معايا هنايا ا انتر ا راهي تيكال ا. دونك الا مشيتي من هنا لهنا واحد الوقيته هاد ا هادي خصك ترجعها هي انتر ا. الا بغيتي تمشي من هنا حتى لهنا، دابا هاد ا انتر ا غادي نرجعها هي ا. ولكن الا بغيتي تمشي من هنا حتى لهنا واحد الوقيته ملي غتلقى ا خصك ترجعها هي ا انتر ا. مزيان مزيان. داكشي علاش بديت من هنا باش نبين لكم هاد. دونك ا انتر ا غتعطينا هي ا انتر بي بار انتر سي بار. مزيان. لاحظوا معايا هاد الا ها هي، هاد الانتر ها هي. لاحظوا معايا هادي دابري لوا د مورغان غنطبق هاد اللوا هذا. شنو عندي هنايا؟ عندي لانترسيكسيون تاع لي كومبليمونتير. شنو هو الكومبليمونتير تاع لينيون. مزيان. ايوا هادي غادي نطبق عليها هادشي اللي خرج ليا دابا، غادي نطبق عليها هادي. لاحظ معايا هاد لونسومبل هنا عندي ا انتر واحد لونسومبل، ا انتر واحد لونسومبل. عندي هادي كتكتب على شكل ا انتر الكومبليمونتير تاع واحد لونسومبل، كتكتب على هاد الشكل هذاك ا انتر الكومبليمونتير تاع لونسومبل. لونسومبل في هاد الحاله اللي درت ليها الكومبليمونتير هو بي، وفي هاد الحاله هو بي انيون سي. دونك شحال كتساوي؟ كتساوي ا موان ديك بي، كتساوي ا موان ديك بي. وشنو هي بي عندي في هاد الحاله؟ هي بي انيون سي. دونك انا نطلق من هادي وصلت لهادي. اللي بغى ينطلق من هادي يوصل لهادي واحد الوقيته غادي تلقى هاد لا هادي اللي كاينه هنا غادي ترجعها هي انتر ا. باش ما نضيعش الوقت ندوز معكم دابا لا كيسيون بي. في لا كيسيون بي قالوا لنا نمونطري واحد لامبليكاسيون تمايا. دوك اش غندير تمايا؟ غندير سيبوزون كو بديما بغيت نمونطري هاد لامبليكاسيون هذا. اش غندير؟ غادي نسيبوزي هاد جوج تاع لي كونديسيون. هنايا راه هاد لما هادي هاد لاكولاد راه كنقصدو بها اي، زعما عندي هاد لانترسيكسيون ايكال هاد لانترسيكسيون اي، هاد لا ديفيرونس ايكال هاد ديك لاكولاد راه كنقصد بها لوبيراسيون كونجونكسيون اي. بغينا نمونطريو بان هاد الكونجونكسيون هذا راه امبليك هاد ليغاليتي هادي. دونك اش غادي نسيبوزي هادشي ونحاول نمونطري هاد ليغاليتي هادي. دونك سيبوزون اش غنسيبوزي بان ا انتر بي égal à inter C. Où et شنو اخر B moins A est égal C moins A. اش كيعني هادشي؟ واخا اش كيعني هادي؟ اش كتعني هادي؟ واخا نخليو هادشي اي مونطرون كو
نحاولوا نمونطرو بان لونسومبل بي تيغالا ودي ماشي لانكليزيون تيغالا لونسومبل سي. مزيان السيت هذا شنو خصني نمونطري؟ لا ديفينيسيون تاع هاد اللي قلتي شنو هي بوغ توت اكس ابارتي لونسومبل الكبيره اللي هي او، خصني نمونطري بان اكس ابارتي لبي ايكيفالون ا اكس ابارتي لسي. باش نقول راني مونطريت هاد اللي قالتي خصني نمونطري هاد ليكيفالونس بوغ توت اكس ابارتي ل او. مزيان دوك باش غنبدا بغيت نمونطري شي حاجه فيها بوغ توت. باش كنبداو بسوا. دوك غندير هنا سوا اكس ابارتي ل او تبعو معايا هنايا باش نمونطري هاد لانكليزيون او دي باش نمونطري هاد ليكيفالونس غادي ندير ديسجونكسيون دي كا. دابا هنا ما عنديش غادي ندير قلت لكم ديسجونكسيون دي كا. الا رديتو البال هنا ما كايناش ا ولكن هنا كاينه ا هنا وكاينه هنا ا هنا. دونك غندير هنا جوج تاع لي كا سوا اكس ابارتي ل او. غنمشي معكم للبروميير كا سي الا كان اكس ابارتي ل ا. الا كان اكس ابارتي ل ا غنمونطري هاد ليكيفالونس وغنمونطري هاد ليكيفالونس حتى في الحاله الاخرى. شنو هي الحاله الاخرى؟ غيكونوا عندي جوج تاع لي كا هي اكس ابارتي ا والحاله الاخرى هي اكس نابارتيان با لا. دابا غنمشي للحاله تاع سي اكس ابارتيان ا اون. شنو خصني نمونطري هاد ليكيفالونس هذا. دونك تبعوا معايا اكس ابارتيان ل بي تيكيفو ا. دابا انا سيبوزيت هادي. دونك كي داير هاد لا بروبوزيسيون هادي راها بروبوزيسيون فرياك. لاحظوا معايا هاد اكس ابارتيان ل بي ها هي. لاحظوا معايا اش كيقول لنا هاد اللوا لوجيك هذا. هاد اللوا لوجيك واحد اش كيقول لك؟ ملي تكون عندك شي بروبوزيسيون شنو هي بي عندي في هاد الحاله هي اكس ابارتيان ل بي ها هي. عندك الحق تزيد واحد البروبوزيسيون غير خصها تكون فري وكيبقى ليكيفالونس صحيح. من هنا لهنا عندي ليكيفالونس عندي الحق نزيد شي بروبوزيسيون كيفاش خصها تكون فري. ومن هنا لهنا عندي الحق نحيدها عندي ليكيفالونس عندي الحق نزيدها وعندي الحق نحيدها. غير شنو هو الشرط؟ هو يكون هنا ديج الكونجونكسيون وتكون ديك لا بروبوزيسيون فري. دابا انا اسي بوزيت بان اكس ابارتيان لا. دونك غادي نزيد هنا اكس ابارتيان لا. دابا هذيك اكس ابارتيان لا هادي عندي في هذه الحاله هي ديك لا بروبوزيسيون كيفري. هذيك لا بروبوزيسيون كيفري سميتها في زعما راه فري. ولاحظوا معايا الثانيه هذه عندي الحق نزيد شي بروبوزيسيون الا كانت فوس. وردوا معايا البال شنو عندي هنا ليكيفالونس وهنا ليكيفالونس. دابا طبقت معكم اللوا واحد مزيان تيكيفو ا. هاد ليكيفالونس جبتو من هاد اللوا لوجيك وهاد ليكيفالونس اكس ابارتيان ل بي اي اكس ابارتيان ل ا راه هي اكس ابارتيان لانترسيكسيون. هادي اكس ابارتيان لانترسيكسيون. هاد بي انتر ا راه هي ا انتر بي. دونك غندير اكس ابارتيان لشنو هاد واخا هاد بي انتر ا راه هي ا انتر بي. ولاحظوا معايا هنا راه سيبوزيت بان ا انتر بي كتساوي ا انتر سي. دونك غندير تيكيفو ا اكس ابارتيان ل ا انتر سي. من هنا حتى لهنا ما درت والو غير عوضت هاد لونسومبل هادي بداكشي اللي كتساوي. مزيان اش كتعني دابا هادي؟ كتعني بان اكس ابارتيان ل ا اي اكس ابارتيان ل سي. ولكن لاحظوا معايا كي دايره قلنا هاد لا بروبوزيسيون هادي راه ديما فري حيت سيبوزيت هنا الا كان اكس ابارتيان ل ا. دونك بويسكو لي فري هنا غندير هاد ليكيفالونس هذا ها هو. وشنو درنا هاد ليكيفالونس من هنا حتى شنو درنا؟ حيدنا ديك لا بروبوزيسيون كي فري. شنو هو الشرط؟ هو خص تكون عندك راه عندي هنا دونك هذيك هي فري عندي الحق نحيدها. نقدر ندير اكس ابارتيان ل سي. هاد اللوا هذا ابليكيتو معكم جوج مرات. من هاد ليكيفالونس هذا هو هذا ومع عاوتاني من هو هذا من هنا حتى لهنا. مزيان علاش حيدت هاد اكس ابارتيان ل ا؟ لان عندي هنا ها هي وهذيك اكس ابارتيان ل ا راه ديما فري. مزيان دونك اشنو مونطريت دابا؟ مونطريت بان حيت هنا عندي كيلكو سوا اكس مونطريت بان كيلكو سوا اكس ابارتيان ل او. اشنو مونطريت؟ بان اكس ابارتيان ل بي تيكيفو ا
إكس أبارتيال لسي. هادشي سي إكس أبارتيال لأ. معنى آخر شنو مونطريت دابا؟ دونك راه لونسومبل بي إيتيكال لونسومبل سي سي إكس أبارتيال لأ. مزيان. دابا غنمشي معاكم للدوزيام كا، هو سي إكس نابارتيان با لأ. دونك غندير عاوتاني سوا إكس أبارتيان لأو وغنزيد هنا سي إكس نابارتيان با لأ. بنفس الطريقة شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري هاد ليكيفالونس هذا. غنبدا اون ا إكس أبارتيان لبي إيتيكيفو أ إكس أبارتيان لبي، وعندي الحق نزيد اي، عندي الحق نزيد شي بروبوزيسيون اللي هي ديما فري، وعندي ليكيفالونس دابري هاد اللوا هذا. اشنو هي لا بروبوزيسيون كي فري دابا عندي في هاد الحالة؟ هي هادي اي إكس نابارتيان با لأ. هاد ليكيفالونس اللي درت هنا هادي جبتها من هاد اللوا، وهادي اللي درت هنا بار ديفينيسيون. اشنو هي إكس أبارتيان لبي إي إكس نابارتيان با لأ؟ إكس أبارتيان لبي إي إكس نابارتيان با لأ، المعنى تاعها هي إكس أبارتيان لبي موان أ، هي إكس أبارتيان لبي موان أ. ولكن لاحظوا معايا اشنو هي بي موان أ؟ بي موان أ راه هي سي موان أ. منين جبت هادي؟ راه سيبوزيت هاد جوج تاع لي كونديسيون. هاد الكونديسيون استعملناه الا كان إكس أبارتيان لأ، وهذا غنستعملوه الا كان إكس نابارتيان با لأ. من هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا شنو هي لا ديفينيسيون تاع إكس أبارتيان لسي موان أ؟ هي إكس أبارتيان لسي إي إكس نابارتيان با لأ. كي دايره هادي؟ قلنا راه ديما فري وعندي إي، دونك عندي الحق نحيدها. دونك غنطبق هاد ليكيفالونس هكا تيكيفو أ، هاديك اللي هي ديما فري وعندك هنايا عندك الحق تحيدها. هنا زدتها وانا عندي الحق نحيدها. ردوا البال، بعض المرات كنزيدها وبعض المرات كنحيدها، راه عندي ليكيفالونس، عندي الحق نمشي وعندي الحق نمشي. مزيان. دونك إكس أبارتيان لسي. دونك اشنو مونطريت دابا؟ مونطريت بأن بوغ توت إكس أبارتيان لأو إكس أبارتيان لبي راه إتيكيفو أ إكس أبارتيان لسي. هادشي فوقاش؟ سي إكس نابارتيان با لأ. دونك اشنو مونطريت دابا؟ مونطريت بأن بي إتيكال سي، ولكن فاش من شرط إلا كان إكس نابارتيان با لأ. دونك اشنو مونطريت دابا؟ شنو درت دابا؟ سيبوزيت هاد جوج تاع لي كونديسيون. اش مونطريت؟ مونطريت هاد ليغاليتي في جوج تاع الحالات. هادوك هما الحالات اللي كاينين. علاش هادو هما الحالات اللي كاينين؟ لان اش كتعني إكس أبارتيان لأ؟ واخا لاحظوا معايا هادي صحيحه ياك؟ داكشي علاش درت الكونجونكسيون. واحد الإكس أبارتيان لأو فيها جوج حالات، يقدر يكون هنا ويقدر يكون هنا، ما كايناش شي حاله واحده اخرى. إكس نابارتيان با لأ راه هي إكس أبارتيان لأبار. هادي اش كتعني؟ هادي كتعني بأن إكس أبارتيان لأبار، و إكس أبارتيان لأ راه هي اللي درت قبيله، هي هادي. درت معاكم كاع لي كا بوسيبل. دونك اشنو مونطريت؟ مونطريت هاد ليغاليتي هادي في هادوك لي كا لي دو كا بوسيبل. دونك هادي راه ديما صحيحه. علاش؟ لان مونطريتها بانها صحيحه في جوج الحالات الممكنه. دونك اشنو مونطريت دابا؟ دونك اشنو مونطريت؟ بان ا بي إتيكال سي اشنو؟ كيف ما بغى يكون هادي، كيف ما بغى يكون إكس أبارتيان يكون أبارتيان لأ، ولا من آخر بوغ توت إكس أبارتيان لأو. مزيان. هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معاكم دابا لا كيسيون 3. La question 3 عطاونا سوا A B C D 4 بارتي دان لونسومبل او، بغينا نمونطريو ديك لامبليكاسيون. دوك اش غندير؟ غنسيبوزي هذاك الشيء اللي قبل لامبليكاسيون نسميه بي، وهاد نمونطري دي كيو. دونك سيبوزون كو بان بي عندي تما جوج تاع عندي الكونجونكسيون تاع جوج تاع لي كونديسيون بي موان سي يتانكلي دون ا، واش نخر؟ و سي موان دي يتانكلي دون ا.
وشنو خصني نمونطري et montrant que B moins T est inclus dans A. C'est-à-dire شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بأن المعنى تاع هادي هي pour tout x appartient à E x appartient لهاد لونسومبل هاد الأولانية هادي عندي هنا غير لانكليزيون دونك implique x appartient là. هادي راه سي وهادي راه لانكليزيون. انا غندير واحد الشرطه باش نفرق لكم بين السي والانكليزيون. ماشي دوك غندير هنا سوا اكس ابارتيال ل او. ديما ملي تبغي تمونطري شي حاجه فيها بوغ تو تبدا بسوا. حتى هنايا غندير معكم جوج تعليق. ردوا معايا البال شنو هي لونسومبل اللي ما كايناش هنا هي سي. لونسومبل اللي ما كايناش هي سي. دونك غندير هنا سي اكس ابارتيال سي. لاحظوا معايا غندير اكس ابارتيال بي موان تي امبليك. علاش درت هنا امبليك؟ نورمالمون هنايا في هادي غنستعمل لا ديفينيسيون فيها ليكيفالونس تاع غنستعمل لا ديفينيسيون تاع لا ديفيرونس. نورمالمون هنا عندي ليكيفالونس ولكن انا محتاج غير لامبليكاسيون. دونك غنحاول هنا واخا تكون عندي ليكيفالونس غنمشي غير بلامبليكاسيون. دونك كتعني بان اكس ابارتيال ل بي اي اكس نابارتيان با ل تي. هاد اكس دابا هاد اكس ابارتيال ل بي دابا شنو عندنا؟ عندي اكس ابارتيال سي. دونك غنحاول نستعمل هاد الكونديسيون هادي. وفي الحاله الاخرى تاع ملي يكون عندي اكس نابارتيان با لسي غنحاول نستعمل هذا. دابا في هاد الحاله ملي قلت اكس ابارتيال سي غنستعمل هذا. هذه هي البروميير كا غنستعمل هذه. وفي الدوزيام كا ملي يكون عندي اكس نابارتيال سي غنستعمل هذا حيت سي بوزيتهم بجوج صحاح كما درت في لا كيسيون بي اللي قبل. مزيان لاحظوا معايا هنا اكس ابارتيال ل بي اكس ابارتيال ل بي. دابا هاد اكس ابارتيال ل بي عندي هنا صحيحه ياك؟ ها لاحظوا معايا غادي نطبق هاد اللوا هذا. ملي تكون عندي بي اي كيو عندي الحق نحيد شي وحده يا حيد كيو ولا حيد بي. ولكن رد البال راه عندك غير لامبليكاسيون. دابا غنعتبر هذه هي بي وهذه هي كيو وغادي نابليكي هاد اللوا الرابعه. غادي نحيد كيو عندي الحق نحيدها ولكن شنو هو الشرط؟ هو خص يكون عندك اي. مزيان دونك ملي تكون عندك اي عندك الحق تحيد شي وحده ولكن رد البال راه ما عندكش ليكيفالونس راه عندك غير لامبليكاسيون. دونك غادي نحيد هاد اكس ابارتيال باش غتبقى لنا غادي تبقى لنا بان اكس نابارتيان با ل تي. رد البال راه باغي نستعمل هادي راه فيها اكس نابارتيان با ل تي. مزيان دابا اش غندير هنا؟ غنرجع وغنستعمل معكم هذا. دابا هاد بي هادي هي هاد. ردوا البال هنا راه عندي هنايا عندي ليكيفالونس. انا محتاج غير لهاد لامبليكاسيون هذا من هنا لهنا. عندي ليكيفالونس صحيح. انا غناخذ غير لامبليكاسيون ولكن شنو هو الشرط؟ هو خصك تزيد شي بروبوزيسيون كي فري. دابا بي عندي هي هاد. غادي انا نكتبها اكس ابارتيال تي نابارتيان با دي و دي. غادي نزيد اي. هادي اي منين جبتها هي. وعلاش عندي هاد لامبليكاسيون؟ لان هنا كاينه ليكيفالونس. دونك راه عندي نورمالمون هنايا عندي ليكيفالونس. انا باغي غير لامبليكاسيون. اشنو خصك تزيد؟ خصك تزيد شي بروبوزيسيون خص تكون فري. دابا هاد اكس ابارتيال سي راها فري. ردوا معايا البال بان الكونجونكسيون راه كوميتاتيف. دونك غندير اكس ابارتيال سي اي اكس نابارتيان با ل دي. شنو المعنى تاع هادي بار ديفينيسيون عاوتاني هنايا من هنا حتى لهنا. من هنا حتى لهنا عندي ليكيفالونس ومن هنا حتى لهنا عندي ليكيفالونس. انا محتاج عافاكم غير لامبليكاسيون. اشنو هي اكس ابارتيال سي اكس نابارتيان با ل دي؟ هي اكس ابارتيال شنو؟ لسي موان دي. وردوا معايا البال هاد لونسومبل سي موان دي راه يتانكلو دون ا. دونك الا كان شي ايليمون في هاد لونسومبل غيكون امبليك. علاش؟ لان عندي غير لانكليزيون. امبليك انه كاين في هاد لونسومبل. هادشي دابري لا ديفينيسيون تاع لانكليزيون. علاش؟ لان هاد لانكليزيون سي بوزيتيف بانه صحيح. دونك شنو مونطريت؟ انا انطلقت من هادي ومونطريت هادي. دونك شنو مونطريت دابا؟ الور شنو مونطريت دابا؟ بان بي موان تي راه يتانكلي دون ا
فوقاش سي اكس ابارتيال سي. اش بقى ليا؟ بقى ليا نمونطري الحاله الاخرى. شنو هي الحاله الاخرى؟ هي اكس نابارتيان سي. علاش؟ لان سي انيون سي بار راه هذه كتساوي او، وما تنساوش راه بغيت نمونطري هاد لانكليزيون بوغ توت اكس ابارتيال او. دونك درنا الحاله تاع اكس ابارتيال سي، بقات ليا الحاله تاع اكس ابارتيان ودي الكومبليمونتير. واشنو هي اكس ابارتيان الكومبليمونتير؟ هي اكس نابارتيان با، هي اكس نابارتيان با لسي. دونك شنو بقى ليا دابا؟ نحاول نمونطري عاوتاني هاد لامبليكاسيون سي اكس نابارتيان با لسي. اسمحوا لي. سوا اكس ابارتيال او، غنمشي للدوزيام كا. كاينين غير جوج تاع الكا، يا اكس ابارتيال سي ولا نابارتيان سي. حنا درنا الحاله الاولانيه، غندير هنا سي اكس نابارتيان با سي. اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس ابارتيان الكومبليمونتير. دابا انا غنخدم غير بهادي. دونك غنحاول نمونطري هادي اكس ابارتيان لبي موان دي. دابا في نظركم اش غنستعمل؟ غادي نستعمل هادي بار ديفينيسيون. هنا راه عندي ليكيفالونس، انا محتاج غير لامبليكاسيون. كتعني بان اكس ابارتيان لبي اي اكس اشنو؟ اكس نابارتيان با لدي. غادي نستعمل معكم هاد اللوا هذا. دابا هذه هي بي وهذه هي كيو وعندي هنا اي. عندك الحق ملي كدير لامبليكاسيون. دابا ردوا البال هنايا راه عندي غير لامبليكاسيون، وانا اصلا محتاج غير لامبليكاسيون. عندك الحق تحيد كيو. شنو هي كيو؟ هي هذه هي كيو عندي في هذه الحاله، ولكن عندي اي، عندي الحق نحيدها. غتبقى لي اكس ابارتيال لبي. شنو ابليكيت معكم دابا من هنا لهنا؟ هذا مزيان. دابا هنايا غادي نزيد، غير ملي تبغي تزيد عافاك الشرط هو ضروري خصها تكون فري. ولكن ملي كنبغي نحيدها تكون عندي اي ونبغي نحيد شي بروبوزيسيون، ما كيهمنيش واش تكون فري ولا تكون فوز. داكشي اللي درت لكم بي و كيو ما كتهمنيش لا فالور دو فيريتي تاعها. ولكن هنايا في هاد الجوج هادو ملي نبغي نزيد شي حاجه فوز خصني نزيدها باو، وملي نبغي نزيد شي حاجه فري خصني نزيدها باي. دونك غنزيد اي وغنزيد هادي اكس نابارتيان با لسي. علاش هادي زدتو عندي الحق؟ لانني هنا عندي ليكيفالونس، انا بغيت غير لامبليكاسيون. هاد لامبليكاسيون هكا، ولكن خصك تزيد شي حاجه كي فري. دابا هادي راسي بوزيتها بانها فري. مزيان. امبليك اش كتعني هادي؟ كتعني بان بار ديفينيسيون نورمالمون هنا راه عندي ليكيفالونس، انا محتاج غير لامبليكاسيون بي موان سي. وردوا معايا البال بان بي موان سي راهي تانكلو دون ا. دونك الا كان شي اليمون في هاد لونسومبل، الا كان شي اليمون هنا راه غادي يكون في ا بار ديفينيسيون تاع لانكليزيون. دونك اشنو مونطريت دابا؟ مونطريت هاد الشيء من اخر. شنو مونطريت بان بي موان دي راهي تانكلو دون ا، ولكن فاش من حاله سي اكس نابارتيان با لسي. دونك اشنو مونطريت دابا؟ مونطريت بان هادي صحيحه سي اكس ابارتيال سي، ومونطريتها بان صحيحه سي اكس نابارتيال سي. دونك اشنو؟ دونك راه ديما صحيحه. دونك اشنو مونطريت دابا؟ سي بوزيت هاد جوج تاع لي كونديسيون ومونطريت هادشي. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد ليكزيرسيس هذا، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.